السلام عليكم احبائنا، مرحبا بكم عندنا For You. خاوتنا تفاعلوا معنا باعجاب وتعليق وشاركوا الفيديو قد ما تقدروا، هكا باش تشجعونا نجيبوا لكم جديد ونلحقوا 30,000 مشترك باش نديروا السحب على الجوائز. المهم الغرفة تاع اليوم بزاف شابه، الخزانة تاعها 4 بيبان coulissantes، les motifs تاعها كامل ب la résine، حاجة متقونه ما شاء الله. طول تاعها 2 مترات 54 والارتفاع 2 مترات 26، فيها des étagères و deux penderies تاع التعلاق. Table de nuit فيها 55 سنتيمتر طول و50 سنتيمتر ارتفاع، فيها un seul tiroir télescopique و la finition ما نحكي لكمش كيما راكم تشوفوا. Lit تاعها فيه couleur tendance rose opale، طول تاعو متر و60 والعرض متر و90 والارتفاع متر 57. اللي حاب يخدم placoplâtre. Le sommier coffre مجاني، يعني ما تزيد والو، دير الطلب تاعك يلحقك حتى للدار gratuitement. En plus يجي كامل en bois rouge. لحقنا للتحفه coiffeuse Hollywood، فيها 8 les lampes blancs كيما طلبتوها، وفيها 5 les tiroirs télescopiques simples، الطول تاعها متر 25 والارتفاع متر 62. يعني هكذا خاوتي رانا درنا كامل واش راه tendance في هذه الغرفة، pied gazelle rose opale coiffeuse Hollywood، وزيد لهم النقل والتركيب 45 ولاية والسرير صندوق مجاني. هادو كامل خاوتي بشحال 14 مليون و300، واسم الغرفة هو Opale، وهذا هو الرقم اللي ديروا فيه الطلب تاعكم. كيما قلنا لكم خاوتنا عاونونا في نشر الفيديو فضلا منكم وليس امرا، هكذا باش تشجعونا. وانا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، يعطيكم الصحة وسلام.